عايز اقول لك بقى الفتره اللي حالة كانت مسافره فيها طبعا اللغات عندها مختلفه تماما غيرنا غيرك غيرك قصدي يعني موضوع مختلف طبعا انت موضوع الفرنساوي بالنسبه لك سهل وانا طبعا انا تمام انت عارفه انا تمام طبعا حسن طبعا الفرنساوي بالنسبه له مصيبه تو بارلي فرنسي تري بيان اي فو جو سوي مالاد جي على كريب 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 جي غريب. لا بص اقول لك انا عايزك تساليه سؤال بجد اساله سؤال سؤال بفرنساوي تمام وهو هيرد عليك بجد طيب ونشوف هو فهم ايه من السؤال ويرد بالعربي عادي لا انت ترد بالعربي يعني انا اقول له فرنسي وهو يرد عربي بس اكنك بتتكلم alors qu'est-ce que tu vas faire aujourd'hui le soir tu vas sortir avec tes amis ou tu vas rester à la maison شوفي اقسم بالله لو حد قال لي كلمه مش تمام رد بيه يلا طب تاني تاني اقول نفس السؤال اقول هو او رد انت على حاجه شبهها ماشي qu'est-ce que tu vas faire ce soir tu vas sortir avec tes amis ou tu vas rester à la maison والله وانا كمان مبسوط ان انا شفتك النهارده ويا رب ان شاء الله تبقى حلقه حلوه وتعجب الناس باذن الله دغيا بتقول لك انت هتعمل ايه النهارده انا سهران صح مثلا انت هتعمل ايه النهارده شفت بقى مين قال لك مين قال لك ده بيشتغل ما لقيت حد جوه لازم يترضى بالحقني